السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دعاء من قناة منا من البيت. لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش اشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد. كل سنة وانتوا طيبين. رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله وعلى الامة الاسلامية كلها. جيت لكم النهاردة بريفيو كامل عن بوتاجاز يونيفرسال. هقول لكم طبعا على مميزاته وعيوبه، تشتروا ماركة اصلا يونيفرسال ولا لا. ده انا بعد استعمال 6 شهور. اول حاجة ان الغطاء ده زجاجي بس ما ينفعش ان احنا نقفله. انا بس حاطه، ما بحطش دي على طول، بس انا حاطه عشان التصوير. الغطاء بتاعه زجاجي اهو، الغطاء الزجاجي بس ما ينفعش ان احنا نقفله. واحنا مثلا تبقى مشغلين الشعلات والحاجة تبقى سخنة يعني. تاني حاجة ان الغلاف البلاستيكي يجب ازالة الغلاف البلاستيكي من على الجوانب الستانلس قبل تشغيل الجهاز. وعندنا برضو ان هو فيه منظم، والفرن والشواية بيشتغلوا مع بعض. وعندنا الاشعال الذاتي لما بنركب الفيشة، اهي الفيشة بتاعت البوتاجاز. وده زجاجي، لما بتيجي تنضفيه بتعمليه عادي بالمنظف بتاع الزجاج. عندنا العيون اهي. انا البوتاجاز استعملته امبارح وما غسلتوش تاني، يعني دوت بس شلت الردة وكده، بس هو لامع. عندنا الحوامل هنا ظهر من التقيلة جدا، ولازم اهم حاجة لما تيجي تشتروا ان انتوا تشتروا الحوامل تبقى ظهر ولونها مطفي. اللامع دوت الحلة ما بتثبتش على البوتاجاز. دي معلومة. اول معلومة، لو اي حد عايز يشتري بوتاجاز مش شرط النوع اللي انا جايباه. هو النوع اللي انا جايباه يعني ما شاء الله جميل جدا، بس انا بقول لكم معلومات عامة عن اي بوتاجاز او اي حد عايز يشتري. اول حاجة ان الحوامل تبقى ظهر تقيل واللون بتاعها يبقى مطفي، مش تبقى لمعة، لان اللمعة ما بتثبتش زي ما قلت لكم على الحلل او اي حاجة انت حطاها. تاني حاجة ان الستانلس يبقى بتاعه يبقى كويس، يعني مش الستانلس يبقى خفيف. في طبعا تجربة ان انت تجيبي معاكي مغناطيس وتشوفي لو لقط يبقى كده مش ستانلس، الستانلس بتاع البوتاجاز ذات نفسه. دي تاني حاجة. تالت حاجة ان هو يكون في اللي هو نظام الامان. تعرفي منين ان في نظام الامان ولا لا؟ ده الاشعال، وده نظام الامان. لو انت مثلا مشغله النار، هو التصنيع بتاع دوت كله ايطاليا زي ما انتم شايفين هنا اهو. ممكن ما تعرفش ايه هو نظام الامان. نظام الامان لو الميه مثلا فارت او اي حاجه او شوربه او اي حاجه فارت على البوتاجاز، تلقائي العيون بتقفل. دي الصغيره، ودي الاصغر شويه، ودي الكبيره للحلل الكبيره، ودي برضو دي كبيره برضو، ودي وسط. كده العيون بتاعت البوتاجاز. هنيجي بقى عند المفاتيح. هنا ده التايمر. لو عايزيني اظبط لكم التايمر، لو محدش بيعرف يعني يظبطه كده، قولوا اعمله لكم في فيديو مخصص يعني ازاي تظبطي التايمر بتاع البوتاجاز. هنا موضحين ان اللي عليها ظل اسمر دي كل واحده العين بتاعتها فين، ورسمين برضو هنا. دي اللي هي في النص اللي هي الكبيره، ودي بتاعه الفرن، ودي بتاعه الشوايه الجريل. وعندي الدرجات كلها من اول 160 لغايه 200 و 260، بس هي مش باينه. وفي الميكس ده برضو. والفرن الميزه اللي فيه ان هو بيفتح الاتنين مع بعض، الشوايه والفرن. وعندي دول برضو اللي هما العين دي والتانية، والمروحه بتاعه البوتاجاز بتاعه الفرن بيتضغط عليها وبتتفتح. وعندي ده الاشعال الذاتي. طبعا انت لو حاطه الفيشه لو حاطه الفيشه بتاعه البوتاجاز الاشعال هيشتغل معاكي، لكن لو مش حطاها
هتضطري ان انتي تعملي بولاعه او اي حاجه. وعندي السيخ اللي بيلف في البوتاجاز في الفرن، وعندي اللمبه. تعالوا بقى بينا نشوف الفرن ايطاليا. ده بتحطي فيه لو مشغله الفرن ينفع انت تسخني فيه العيش، او ان انت تحطي فيه اي اكل مثلا على ما تخلصي الاكل. يبقى فيه فتحات كده، او مثلا خلصت الزيت. في ناس بتحط الزيت مثلا في الفرن، لا دوت بيحفظ برضو الاكل على ما تخلصي الاكل، او اي حاجه مثلا عايزه تحطيها جوه. عندي هنا برضو ان هو بيقولك ان المروحه بتوزع الحراره في جوه الفرن. هنفتح بقى الفرن مع بعض. بسم الله. هو ما شاء الله البوتاجاز اصلا مساحته 80 في 90، فما شاء الله كبير. الحاجات اللي هي بتيجي بقى معاه، هي بتبقى فيها الشواية دي والشبكة والصاج اللي بيبقى موجود تحت. انا عندي الفرن دوت ينفع ان انا اقلبه فرن بلدي، ان انا بشيل الحاجات اللي هنا يعني بشيل الزرار اللي هنا، والراجل شالهولي لما جيت كنت شارياه يعني بشوفه، بس انا ما شلتوش قبل كده. انت ينفع تقلبيه فرن بلدي. هنشغل اللمبه اهي، اللمبه والشوايه اهي معايا والمروحه. في ناس اللمبه بتاعتها بتبوظ. بتبوظ ليه؟ علشان هما مش يعني بيشغلوها، هما مشغلين الشوايه اللي فوق، فدي غلط، بتحرق اللمبه. يعني اللمبه بتتحرق، وينفع انت تغيريها وكل حاجه، بس ما ينفعش تفتحيها وانت فاتحه الشوايه. اهو الفرن ما شاء الله كبير جدا. وحتى هنا عندي ان هي بتاخد فرختين، فرختين وسط. انا ما شاء الله عمري ما عملت حاجه يعني حلويات او اي حاجه. انا اصلا يعني ايه، عمري ما عملت حاجه وحاجه مثلا اتحرقت مني او طلعت مش مستويه. ما شاء الله الفرن جميل جدا. اهو الفرن. وده الكتاب اللي بيجي مع البوتاجاز. لو عايزين برضو بيبقى في حاجات مهمة، اللي هو جدول درجة الحرارة وزمان بتاع الطهي، لو حلويات او كحك او معجنات او مشويات، كل حاجة مكتوبة بدرجة الحرارة وبتقعد قد ايه. يعني انتي كمان لو مش عارفة هما كاتبين. مثلا كريم كراميل درجة الحرارة 130، بتفضل في الفرن 35، من 35 ل40 دقيقة. بقى نشوف العيون بتاعته عاملة ازاي. انا عشان حاطه الفيشه هعمل على الاشعال الذاتي وبلف الناحيه التانية اهي. ما شاء الله بصوا العيون كده بتتوطى كده اعلى حاجه، بس مش هعرف اعمل بقيه العيون عشان انا بصور بايد واحده. ما شاء الله البوتاجاز جميل جدا. بس هقول على مميزاته وعيوبه عشان اللي حابب يشتريه. بس انا حاسه ان يونيفرسال انا جايباه من بيتك، بس انا حاسه ان هو كان اخر واحد، كان حتى هو في العرض، وانا ما كنتش عايزه اجيبه عشان كان في العرض، يعني كان اخر واحد. تعالوا بقى بينا نشوف ايه مميزاته وايه عيوبه. اول حاجه من مميزات البوتاجاز ان العيون بتاعته ما شاء الله اللي هي مش بتحرق الاكل، والعيون حتى لو واسعه، وكل حاجه ليها المقاسات بتاعتها. يعني كل حله او كل اي حاجه ليها المقاسات بتاعتها. لو حله كبيره هنا او حله كبيره خالص هنا برضو، لو حاجه صغيره في العين اللي هي الصغيره. دي اول حاجه. تاني حاجه ان الحوامل بتاعته اللي هي الظهر المطفي تقيله جدا. تالت حاجة ان التايمر بتاعه، لو حد عايز مش عارف بيظبط التايمر ازاي قولولي، وانا هعمل لكم فيديو لوحده عشان ما اطولش عليكم الفيديو. بيبقى فيه اسهم هنا، لو عايزينك تظبطوا التايمر قولولي.
رابع حاجة اللمبة طبعا، اللمبة اللي هي في الفرن، والمروحة، لان والسيخ كمان لما بيجي يلف، يعني تكوني حاطة فراخ او اي حاجة بتشويها. وطبعا الدرج اللي في اخر في بوتاجازات كتير مبيبقاش فيها درج، لكن ده في درج ان انت تحطي فيه الحاجه، او انت لو مشغله الفرن ينفع ان انت تسخني فيه العيش. دي كانت كده مميزات العيون والبوتاجاز. تعالوا بقى بينا نشوف الفرن ايه مميزاته. اول حاجه ان الفرن ما شاء الله واسع، دي اول حاجه اهو زي ما انتم شايفين. تاني حاجه ان هو في الشوايه بتاخد فرختين. وعندي ميزة ان انا ينفع احول الفرن بتاعي لفرن بلدي، ان انا اشيل او بتك على حاجة هنا وبشيله، وبيبقى الباب عندي مش موجود وانا بحوله لفرن بلدي. ان انا مثلا لو بخبز او بعمل اي حاجة ببقى قاعدة مثلا هو بيبقى مفتوح، ما بيبقاش فيه الباب. تاني حاجة ان الشواية زي ما قلت لكم ان هي بتلف، والفرن والشواية الاتنين بيشتغلوا مع بعض. طبعا المروحة اللي بتوزع الحرارة. اي بوتاجاز جديد نازل فيه الميزة بتاعة التايمر. ميزة التايمر دي انا اصلا ما بستخدمهاش، بس هي حلوة للناس اللي هي مثلا بتحب ان هي تسيب الاكل، او ان هي مش في الفرن او كده. هي بتتظبط من فوق في البوتاجاز، وبتتظبط برضو في الفرن. تظبطي برضو لو انتوا عايزيني اعملها لكم في فيديو اكتبوا لي في التعليقات. هنا بيقفل تلقائي، وبيدي تنبيه برضو في الفرن، بيدي تنبيه ان كده خلاص عدى مثلا نص ساعة او 10 دقايق. فانا ما بستخدمش ميزة التايمر خالص. تاني حاجة تنظيفه، دي من عيوبه ان الحوامل العيون بتاعته اللي هي الدوايات القديمة، في اللي هي بقى اللي طالع جديد، او بتبقى في ميزة موجودة في بوتاجازات تانية، بس ما البوتاجاز بيبقى ناقص مثلا ايه ميزة تانية. بس عادي في تنظيفه، وعادي لو بتغسليه اول باول فخلاص هو يبقى معاكي تمام وكويس وكل حاجة. عندي برضو الحوامل تنظيفها صعب جدا، لو سبتي الدهون تتراكم عليها، عايزالها منظف برضو، ولازم تنشفيها كويس. مش عارفة لو واخدين بالكم ان هنا في زي علامات، مش عارفة ديت من الحلل الجرانيت ولا حتى انا حاولت ان انا اعملها، بس اللون بقى لونه مش اسود اسود يعني. وحتى لسه واخدة بالي من دي، انا مش عارفة دي صدى، مش عارفة باينة ولا لأ، بس الحوامل بتاعته تقيلة ولا يعني الحتة دي مقشرة، بس انا لسه واخدة بالي منها دلوقتي. مش عارفة بقى عشان هو كان معروض كان معروض يعني، وكان اخر حاجة ولا ايه. بس دول العيبين اللي انا اكتشفتهم فيه. بس هو جميل خالص معايا كبوتاجاز وكفرن. ما بيحرق الفرن، ما بيحرقش اي حاجة، وشغال معايا تمام، وبيعمل الحلويات او اي مشاوي بيعملها جميلة ما شاء الله. اهو البوتاجاز، انا ما عنديش شفاط بس عندي شباك. اهو البوتاجاز. اخر حاجة وسعره، هو انا جايباه من بيتك زي ما انا قلت لكم. هو كان ب8، كانوا عاملين عليه عرض ب7. بس كده. ولو عجبكم الريفيو ان شاء الله النصايح اللي انا كاتباها لكم لاي حد عايز يشتري اي بوتاجاز، ان طبعا الحوامل بتاعته تبقى تقيلة، وتبقى اللون بتاعها مطفي، والدوايات دي تبقى اللي هي داخلة لجوه مش لبره، ودي طبعا بتتفك وبتتغسل برضو اللي هي السوست والحاجات دي. وان الفرن كده الميزات بتاعه البوتاجاز، وانا بقولها سريعا برضو تاني. والفرن عندنا الفرن ان هو يبقى فيه مروحة عشان بتوزع الحرارة، وان هو الفرن والشواية الاتنين يشتغلوا مع بعض،
الشوايه ان هي تكون بتلف، وطبعا اللمبه، وان يكون موجود درج تحت، لان الدرج دوت برضو مهم جدا. بس كده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم منها كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.